الله يبارك. شوف الصفاء تاع النية، شوف الله يبارك. شوف بريك تاع بكري كيف يا مصطفى، شو هذا الياجور كيف داير. ودوني الشاسي شنو قدامه؟ شو الطول شو؟ كوبي. قال لك فيها تراب نخرجوا. وين تخرج يا خويا؟ دي طريق قبالة، وهذا قال لي واحد اخر. شوف بي طويل هذا شيخ، هاي نروحوا مع هذا وبعد نعاود نولو. بون هذا مصنوع بالتراب. مصطفى كاين سحراوي هنايا، شوف الهواء ما كاش وسخانه هنا، تسخن parce que راك تحت الارض. او اي شو هذاك اللي يونطريني في الصاله شفتو؟ هذه بعيدة. راك تشوف وين راهي مصطفى؟ هاي قدام. ايه قدام. هاي نافونسو هيا زين. هذا طويل شوية. هذا طويل. شوف شوف. الله يبارك. الله يبارك ما شاء الله. شغل كريستال هذا. شوف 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 شوف. شغل حمامة هنا يا خويا العزيز. شوف. الله يبارك. الله يبارك. زيد لقدام زين. هادو القراري كامل اللي طبعوا الماء، كاين من اللي خرجوا الماء من تحت الارض. بسم الله ما شاء الله. باش توقف ما تقدرش توقف، شغل جاي لازم تروح هكا منحني وتمشي، parce que العلو bon كاين الجراين الداخل، كاين الجراين، كاين واحد العروقه هكا تاع الاشجار باينة، كاين بعض المغارات منه. شو هنا البرودة، شو خاصك شوف هذا ال calcaire la glace، شو جاي كيما glace. جاي كيما la glace. طويلة طريق طويلة. السوس راهي منا، ها والله هاو من هو يخرج الماء من هذه الحجرة. النسناس هنايا، هاو النسناس هنا يخرج الماء منه. تاهي من ظهرك على بالك. شو هنا يزيد تهبط مصطفى، تزيد تهبط، تزيد تهبط، ممكن تزيد للقدام واللي تروح à genoux، تزيد شوية للقدام قادر تروح à genoux. والتربه هنايا تربه خاوتنا، هنا كاين déviation، كاين زوج طرقان. déviation فما كاين زوج طرقان. زوج طرقان. شوف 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 جميل ضفدع هذا ما شوف هنا كاين طريق هادية، هنا كاين بير، روح تشوف. هذا les rochers خويا. الله يبارك. هنا راك في les rochers. بسم الله. Bon خاوتي، النفس هنا شغل يبدا ينقص، الهواء يبدا ينقص باش تتنفس. الصخور البيضاء شو؟ ها؟ شنو؟ شغل الكيس. رانا داخل القطب الشمالي. شوف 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 شوف. Bon هنا خلصتينا الاول. هذا في اي لحظة يريب عليك روح. هذه tunnel troisième قراري، يعني ال troisième اللي رانا نشوفوه هنا. تروح à jour la batterie تاع التليفون، la batterie تاع الكاميرا هبطت ورانا رايحين. كيف كيف هنا يحبس يحبس. شو هذه الكحولية مصطفى؟ زعما مين جات؟ هذه الكحولية في السماء، شو قاسي في السماء. واعرة هذه الكحولية، واعرة. شو النسناس اللي هي راه وين نسنس الماء. رحتو نشوفو نتوما هنايا مسيبريميا. نعاودو نروحو للطريقة الأخرى. سمعت هذا مصطفى؟ هاي منا هذه، لا اسكت اسكت. روح روح توكل على ربي، روح. مشينا لداخل، مشينا. هذا مازالت بعيدة. هنا يبدا ينقص الماء. هذا هو، هنا يخلص القراري، هنايا يخلص القراري. دوكا العودة، ها وين خلاص قراري troisième. حنا كنا نتمناو كيما قالوا لنا تروحو سيدي راشد، يعني تكون طريق بعيدة، ولكن للأسف. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا خاوتنا.